يقولون نحوي صعد سفينة، فسأل صاحب السفينة ربان السفينة، قال له أنت دارس علم النحو حتى تحرك الكلمات العربية بشكل صحيح؟ قال له لا والله أنا رجال شغل سفينة، علم نحو شنو مو شغلي هذا. قال له ذهب نصف عمرك، نص عمرك راح خسارة لأن ما دارس النحو وقواعد اللغة العربية، نص عمرك راح. المهم قال له هسه راح خيروح روحة البحر اللي احنا بيه. مشت السفينة، جت موجة كسرت السفينة، السفينة بدأت تغرق. كابتن السفينة التفت لهذا النحو قال له تعرف تسبح؟ قال له لا والله كابتن. قال له ذهب كل عمرك، إذا احنا نص عمره راح انت كل عمرك راح. هسه ما ادري المقصود ذولا يركز على جانب ويترك جوانب أهم. الإسلام لا، الإسلام يركز على كل الجوانب.